السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله تعالى غادي ندير معكم دي زيكزارسيس دو رونفورسمون بالنسبة لونيفير بلس لي زيكزارسيس 21 22 و 23 إن شاء الله تعالى. على بركة الله غادي نبدا. عندنا ليكزارسيس تيقول ريزودغ لي زيكواسيون سويفونت. هاد ليكواسيون هي ناقص 2 على 5 إكس إت إيكال موان 1 سور 15. هذا تمرين 21. كيفاش غادي نتخلصوا من هاد ناقص 2 على 5؟ غادي نضربوا في المقابل ديالها، غادي نحطوا المعادله كما هي على 5 إكس تساوي ناقص 1 على 15. باش نتخلصوا من هذا الطرف هذا فراه غادي نضربوا في المقلوب ديالو بنفس الاشاره. تنحطوا العمليه كما كانت في الاول تساوي ناقص 1 على 15 وتنضربوا في ناقص 5 على 2. نقوموا بعمليه الاختزال حتى في الاشاره ناقص في ناقص تعطينا زائد. دونك بقات لنا اكس هنايا 5 وغادي نشوفوا هنا واش غيكون عندنا شي اختزال. 15 هي 3 في 5 في ناقص 5 على 2 اكس تساوي غادي نختزلوا 5 الفوق لتحت وناقص في ناقص غتعطينا زائد. دونك واحد غيعطينا 3 في 2 هي 6. غادي نأطروا الجواب. كان هذا هو حل المعادله أ. عندنا بي هي 4 sur 7 est égal moins 8x sur 3. فهذه الكتابة هي نفسها ناقص 8 على 3 x تساوي 4 على 7 كما هو المعتاد. وكما شرحت لكم من قبل اننا خاصنا نتخلصوا من هذا العدد اللي لاصق في x، فغادي نضربوه في المقلوب ديالو اللي هو غادي نعاود العمليه كما هي. غنحطها اولا باش تفهموا شنو تندير، وفي هذه المرحله غادي نضرب في المقلوب 3 في المقلوب ديال هذا العدد اللي لاصق في x. 3 على 8 ناقص 3 على 8 نفس العدد هنا. دونك غادي نقوم بالاختزال. غتبقى لنا غير x تساوي 4 على 7 في ناقص 3. 4 في 8 4 في 2 غتعطينا 8. نقوم بالاختزال ديال 4 x تساوي بقى عندنا في البسط ناقص 3 فقط. 7 في 2 14. كان هذا هو حل المعادله ب. نأطروا الجواب. وعندنا سي اللي هي كالتالي 3x. عندنا سي إتيكال 3x تساوي ناقص 4 على 9. فخاصنا نتخلصوا من هاد 3. شنو غادي نديرو؟ غنقسموا عليها، نكتبوا المعادله كما هي 4 على 9 مقسومه على 3 باش يبان لنا الفرق 3. دونك غنقوموا بالاختزال ديالها تتساوي لينا ناقص 4 على 9 في 1 على 3 x تساوي ناقص 4 على 27. نأطروا الجواب. فدابا درنا ا بي سي، اذا غادي نوصلوا لدي. بالنسبه للدي فراه عندنا ناقص 2 على 5 x تساوي 3 على 8. كما العاده خصنا نتخلصوا من هذا العدد اللي مرافق مع x. شنو غيخصنا نديرو؟ غنكتبوا المعادله كما هي باش نجيكم بطريقه بسيطه باش يسهل عليكم الفهم وتنضربوا. فكما قلت لكم ناقص 2 على 5 x تساوي 3 على 8. ناقص 2 على 5 x غادي نضربوها في المقلوب ديال هذا العدد اللي هو ناقص 5 على 2 في ناقص 2 على 5
إكس تساوي 3 على 8 مضروب ناقص 5 على 2. تنختزلو بها الفوق حيت عندنا مضروب وناقص في ناقص تعطينا زائد. دونك غيبقى لنا في هاد الحد إكس لا غير 3 على 8 هي 4 في 2. تنلاحظوا ان ما عندناش 2 الفوق ما عندناش 4 سي با لابان، يعني غنخليو 8 كما هي، ما عندناش كيفاش غادي نختصروا بها في ناقص 5 على 2. دونك إكس تساوي 5 في 3 تعطينا 15 و 8 في 2 تعطينا 16. وغادي نأطرو الجواب إكس تساوي ناقص 15 على 16. كان هذا هو الجواب ديال ليكواسيون دي. دابا غادي نديرو ليكزارسيس 22 لا باج 125. exercice 22 page 125. عندنا أ 3 على 2 x moins 1 sur 2 est égal à 5 sur 6. 3 sur 2 x. لازمنا في هذه المرحلة أننا ندوزو العدد السالب هنا الجهة الأخرى غياخد إشارة موجبة لحين تغير المكان ديالو. 3 على 2 إكس تساوي، ما عندناش المقام موحد هنا، عندنا هنا الساو عندنا جوج هنا، إذا خصنا نوحدو المقام. 5 على 6 زائد غنضربو هاد العدد في 3 الفوق والتحت، جوج في 3. 3 على جوج إكس تساوي 5 على 6 زائد 3 على 6. هذه المرحلة وصلنا أننا وحدنا المقام اللي ولا هو 6. 5 زائد 3 تعطينا 8. كيفاش غادي نتخلصوا؟ كيف ما سبق وشرت لكم أننا نتخلصوا من هاد جوج. 3 على جوج إكس تساوي 8 على 6، أننا تنضربو مضروب في نفس العدد، في مقلوب العدد، مضروب في مقلوب العدد هنا وهنا. فهكا تنختزلو، فتيبقى لينا غير إكس وتنمروا للحد الثاني تنشوفوا واش عندنا شي اختزال. عندنا هنايا 6، اذا نحاولوا اننا نفكوها. نديرو هنايا جوج في 4 على جوج في 3 في جوج على 3. شنو غنقدروا نختزلوا به؟ غنقدروا نختزلوا بها جوج على جوج، غتبقى لينا 4 جوج هي 8، 3 في 3 غتعطينا 9. دونك هاد ليكواسيون كان الحل ديالها هو إكس يساوي 8 على 9. تنأطروها، فهذا هو الحل المعادلة أ. بالنسبة للتمرين 22 دابا حنايا في بي اللي تيقول résoudre l'équation suivante. عندنا هاد ليكواسيون شنو فيها؟ 5 على 4 إكس est égal à 5 sur 4 x moins 4 sur 3. 5 sur 4x غادي ندوزو هاد العدد هذا اللي حنت فيه x غندوزوه حتى هو الاتجاه الاخر. 5 على 4 x est égal à moins 4 sur 3. 5 على x، 5 على 4 x ناقص 5 على 4 x غتعطينا 0. x تساوي ناقص 4 على 3. المعادلة ليس لها حل. غادي نمشيو ليكزارسيس 23 باج 125. بالنسبه لهاد المعادله ا شنو فيها؟ عندنا ا اللي هي اكس على 5 ناقص 4 إتيكال 2. اكس على 5 تساوي، غادي نمروا الاعداد جهه، ناقص 4 غادي نحولوها، غادي تغير الاشاره ديالها، غتصير زائد 4. اكس على 5 تساوي 4 زائد 2 تعطينا 6. باش نتخلصوا من هذا العدد الكسري اللي مرافق لاكس غادي نضربوه في المقلوب ديالو. كيف ما تيسبق نقول لكم تنحطوا المعادله كما هي
وتنضربو في المقلوب، دونك غادي نختزلو، غتبقى لنا اكس تساوي 6 في 5 اللي هي 30. عندنا بي هي ناقص ا على 2 هاتو بالنسبه ل 23 ناقص ا على 2 زائد 5 تساوي ناقص 4. تنبحثوا على اشحال غادي يساوي. ناقص ا على 2 تساوي ناقص 4. غادي ندوزو 5 زائد 5 اللي هي غادي تغير الاشاره ديالها. ناقص ا على 2 تساوي ناقص 4 ناقص 5. باش غادي نشرح لكم اكثر غادي نديرو 4 زائد 5 غتعطينا تساوي ناقص 9 باش تعرفوها منين جات. دونك ناقص ا على 2 تساوي ناقص 9. باش نتخلصوا من هذا العدد الكسري اللي مرفوق ل غادي نضربو في المقلوب ديالو. دونك غنضربو في ناقص 2 في نضربو في ناقص 2 هنا في ناقص 1 على 2 ا يساوي ناقص 9 في ناقص 2. غادي نختزلو بهذا وغنختزلو الاشاره غتبقى لينا غير ا هنا، وناقص في ناقص تعطينا زائد 9 في 2 تعطينا 18. دونك هاد ليكواسيون الحل ديالها هو ا est égal 18. عندنا سي 2 بي على 3 بلس 7 est égal à moins 4. حل هاد التمرين فهو هو سهل كما سابق التمارين. غادي نديو المجاهيل في جهه والمعالم في جهه بهذه الطريقه. ناقص 4 تنتخلصوا من هاد 7 اللي هي موجبه تولي سالبه في الطرف الاخر، فتبقى عندنا 2 على 3 بي 2 على 3 بي تساوي ناقص مع ناقص فتنعملوا بها وتنجمعوا 7 زائد 4 تعطينا 12. باش غادي نتخلصوا من هذا العدد الكسري اللي لاصق في بي كيف ما سبق وقلت لكم بنفس الطريقه. 11 ماشي 12. 7 8 9 10 11. فبالنسبه ل 4 ناقص 7 مجموع 4 زائد 7 فهو 11 ماشي 12 عفوا فهو 11. دونك غادي نحاولوا كيف ما سبق لي قلت لكم اننا هاد العمليه 11 غادي نضربوه باش نتخلصوا من هاد العدد هذا فتنضربوه في المقلوب ديالو. اذا كان عدد كسري بحال ما انه عدد كسري 3 على 2 فوا كنكتبوا المعادله كما هي كيف ما سبق وكانت ب تساوي ناقص 11 وتنضربوا في الطرف الاخر في العدد الكسري اللي ضربناه باش نحافظوا على المعادله بنفس العناصر ديالها. اذا مدمنا اختزلنا فحصلنا على بي تساوي ناقص 11 في 3 على 2 ناقص 33 على 2. كان هذا هو حل هذه المعادله سي. غادي نشوف المعادله دي. معادله دي ناقص 2 إتيكال 4 ناقص أ على 7. الجواب ديال سي 2 على 3 بي زائد 7 تساوي ناقص 4. فغادي نجاوبوا عليها بهذه الطريقه. فتنديو المجاهيل في جهه والمعالم في جهه. ناقص 4 اللي هي بقات في المكان ديالها غادي نجيبوا عندها زائد 7 تولي ناقص 7. 2 على 3 بي تساوي ناقص 4 ناقص 7 تعطينا ناقص 11. 2 على 3 بي تساوي ناقص 11. غادي نحاولوا اننا نتخلصوا من هذا العدد بالضرب في المقلوب ديالو في الحدين بجوج. غادي نتخلصوا منه يعني هذا الاختزال. غتبقى عندنا بي est égal 11 في 3 غتعطينا موان 33 sur 2. هذه هي لا سوليسيون ديال ليكواسيون سي.
عندنا د هي ناقص 2 تساوي 4 ناقص على 7 على 7. فالجواب ديالها يكون كالتالي. نقدروا نقلبوا ناقص باش تكون عندكم الكتابه اللي موالفينها تساوي ناقص 2. غير غيرت الاماكن. ناقص على 7 غادي نمرر 4 لاتجاه اخر وغادي يغير الاشاره ديالو ودوم غير المكان. اذا ناقص على 7 غتعطيني المجموع ديال هادو مع الاحتفاظ بنفس الاشاره. 7 زائد 4 زائد 2 غتعطيني 6. فغادي نكمل على هاد ليكزارسيس. هنا ناقص 1 على 7 تساوي ناقص 6. غادي نضرب في المقلوب ديالو اللي هو نضرب في 7 في هذا المكان وكذلك في هذا المكان. فغادي نختار في ناقص 7 عفوا. فغادي نختار بي وغادي نختار كذلك بناقص. غتبقى عندي تساوي ناقص 6 في ناقص 7 تعطينا زائد 42. دونك غادي نأطروا الجواب اللي هو يساوي 42. فكان هذا هو آخر إيكواسيون في التمرين 23 الباج 125.